فتوش وحدة من السلطات العربية المفضلة عند الكل. فستيفال من الخضرة وصوص فينيجريت مميزة على ذوقكم. خلينا نبلش. الفتوش أساسه الخس. بنبلش ب4 أكواب من الخس. نبلش نقصهم بهيدا الشكل، مش كتير كبار ولا كتير صغار. بنحط الخس من بعد ما يخلص كله بوعاء. بنكمل هلا للبصل. نقص الشلوش من فوق وعلى درجة بهيدا الشكل، وحدة على اليمين وحدة على الشمال. دائما أنا شخصيا بفضل البصل الأخضر على البصل العادي للسلطات مثل هاي، لأنه أقل حد وما في أزعج من طعمة البصل الحادة بقلب السلطات إذا ما كانت البقلة. وهلأ كوب من البقلة أو الووتر كاست، عشبة ما كتير عالم تعرف قيمتها بس مليانة فيتامينات ومشهورة فيها الفتوش. منزيد كوب على الخلطة، خيارتين بنقصهم 4، بنقصهم كمان على درجة بهذا الشكل، بنجمعهم كمان فوق السلطة. تلت كوب من النعناع، بنحط فوقه تلت كوب كمان من البقدونس، وراء البقدونس بس بنلفهم بهالطريقة وهيك مثل السيجار بصيروا على شكل مبروم. بنبلش نقصقصهم عشوائي كرمال لحتى ما يضلوا معنا قطعة كبيرة، وبهالطريقة بنحطهم نرجع فوق السلطة بهيدا الشكل. بنوزعهم 3 من البندورة، نقص راسها بهالطريقة. نرجع بنبلش نقصقصها بهالطريقة كمان عشوائيا. والفتوش كلمة جاية من كلمة فتة واللي هي الخليط، مشان هيك بتشوفوا كل حدا منا بيعمل هيدي الفتوش بطريقته الخاصة بخلطه الخاصة. بنحط 3 من البندورة مقصوصة عشوائيا بقلب الجار. وهلا للمكون الثاني اللي هو الفجل اللي بيعطي هالمرورة الطيبة للأكل وهالحموضة كمان الزنج يلي ممكن تقدمها لطبق مثل الفتوش. بنحط تقريبا 5 فجلات جوا بقلب الخليط، وبس شوفوا هالألوان يلي بلشت تتكون بقلب الفتوش. والفتوش ما بتخلص بلا خبز عربي مقلي مثل ما هي، بس هالمرة على طريقتنا. بنحطها بقلب زيت حامي، وبنرجع وقت تنفخ كمان زيت حامي بغير طنجرة. بنبلش نسقيها من فوق بهيدا الشكل، وبس شوفوا لي هالخبزة كيف نفخت. وأول ما تتحمص الخبزة معنا بهيدا الشكل بناخدها مثل ما هي بنحطها على جنب لتصفي من الزيت. وهلا لصوص الفينيجريت المميزة تبع الفتوش، بنبلش ب3 حصوص من الثوم، بنحطهم بوعاء مثل هيدا. فوقه بنرجع بنحط كوب من زيت الزيتون، كمان ربع كوب من الحامض أو عصر الحامض، وملعقتين كبار من الخل الأبيض، ربع كوب من أهم مكون اللي هو دبس الرمان. فوقه ملعقة صغيرة من الملح، كمان ربع ملعقة من البهار الأسود المطحون. وهلأ مكون السماق يلي بيعطي هالحموضة المميزة لهالسلطة. بهارات بيتميزوا فيها الحوض المتوسط. بنزيد على الخليط تقريبا 4 ملاعق كبار من هالسماق، خلطة صغيرة بالملعقة بهذا الشكل بالجرايندر. بس شوفوا لي هالصوص كيف طلعت معنا، شوفوها قديش سمكت على الزيت، وهلا صارت خرج نحطها فوق السلطة. وهلا لحتى نزيد هالصوص الرائعة على الخلطة تبعنا، ما رح تصدقوا الطعمة
لهالفتوش كيف رح تطلع غنية بالنكهات وغنية بالخضرة. أكلة ما رح تاكلوا مثلها. تأكدوا إنه الصوص غلفت الخضرة كلياتها. نرجع منزيد فوقها شوي من حب الرمان، كمان خلطة أخيرة. وهلأ للخبزة نقلبها نكسرها من ميلة فوق. وهلأ وقت نأكد إنه فتحنا فتحة كافية لهالسلطة تدخل بالخبز، منبلش نحطها جواتها بهيدا الشكل. نقلب هالسلطة المميزة اللي عملناها وبس. شوفوا ملا تقديم. نكسر خبزة من فوق وتعالوا شوفوا هالسلطة يلي طلعت معنا. نرجع نبرش شوي من برش الحامض بهيدا الشكل. منزيد دبس الرمان لأنه مش معقول نشبع من هالنكهة. وهلا منكون هيك عملنا من أطيب أنواع الفتوش يلي ممكن تقدروا تعملوها بالبيت. جربوها وناطر جوابكم لتخبروني كيف طلعت معكم.